بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. أتشرف أن أقف أمامكم لألقي على مسامعكم هذه الأبيات المتواضعة. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا الغضنفر، يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا الغضنفر. قريت واستقصيت، أسأل عنه وأستفسر، اسمه يرعب عدوه ويجي ذكره بعد حيدر. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. سنة 26 للهجرة، أزهر سبع القنطرة وزفوا البشرة لأمير الورى على حيدر. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. وقفت الأرض كبرها تحتفل وترسل خبرها، تحتفي وتنشر أمرها، تفرح وينور قمرها. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. تسمع انت القاب واجد للفضل، والظن من وين ملتم إليه عدل. تعتقد إنها بس ألقاب ملصقة ما تدل، لا هو الشهم ويا الهمم ومعنى الكرامة مكتمل. هو البأس لا ما يأس وسيف الشجاعة متصل. هو الوفاء كل الوفاء ومعنى الأصالة بالفعل. كل الفضايل وروح سايل كلها مكتملة بابو الفضل. لا تبتعد وشوف عنده بعد حيدر أبوه ذاك الأصل. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. أدري تبغي تسمع عن ذيك المرجلة وتبغي تسمع تفاصيل المرحلة. والله أحلف وأقسم لك ولا والله تكفي لو أقول لك أبو فاضل عباس بطل وراعي مرجلة. ما أقدر أفصلها وزيدنها ولا عباس فصلها وسماها كربلة. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. أنت من تسمع اسم عباس وش تشعر؟ بطولة أخوة شهامة شنو بعد خبر؟ في دوفة عزيمة نصر مؤزر. لو تشعر بشعور زينب وش كثر شعرت فيه الأخو، ما ينسى أخته وقت العسر. أرجوك لا تستحضر الدمعة تراها تنحصر بهاليوم نور أبو الفضل غطى البدر. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. وصل الخبر لزينب ظهر القمر، ضوى وشعشع بنوره وغش البصر. جرت زينب تستقبله من حين انظهر، بين كفيها عباس يتقلب مثل الصقر. زينب انا عباس لبيه منذ الصغر، فتشت قماطه ورفع شفين القمر. لا تستوحشين من بعد الدهر، وكنا يبادلها الوفا وبالعين استقر. يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. لين قصدت ووصلت هناك جنة العباس، وسلمت وزرت أخوه حسين أطهر الأقداس. أسألك بالله تدعوني كلكم من دون كل الناس،
وتدعوا بالفرج لأهل البحرين بكل خشوع وإحساس، ولا تنسون أسرانا بالخلاص عند صاحب النوماس، يقولون في الرابع من هالشهر ولدوا غضنفر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.